الشخير لها مؤشر لحدوث مرض معين فيها مثلا؟ الشخير نعم يعتبر أحد علامات مرض انقطاع التنفس الانسدادي الليلي أثناء النوم. هذا المرض طبعا شائع لدى المجتمع، تقريبا آخر الدراسات تثبت أن 4% منتشر لدى النساء، تقريبا 11% لدى الرجال. من أعراضه حدوث الشخير، حدوث الشرقة أو الانقطاع التنفس أثناء النوم، الاستيقاظ في الصباح، جفاف في الفم، كثرة التبول أجلكم الله أثناء النوم، المريض يذكر أنه في الصباح يصحى غير نشيط. أيضا من أعراض المهمة اللي هو كثرة النعاس في النهار والخمول، فعادة المريض يأتي في العيادة يذكر أنه طول النهار نعسان وغير قادر على أداء مهامه اليومية. عادة من أشهر أسباب هذه الأعراض اللي هو انقطاع التنفس الانسدادي الليلي، اللي من أهم أعراضه زي ما ذكرت الشخير. فالشخير ليس يعتبر عرضا أو لا يعتبر شيئا طبيعيا، لأنه قد يكون دلالة على مرض انقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم. طبعا يعني مثلا في الشخير احنا نقول من ضمن أسبابها اللي هو الانقطاع التنفس، صح؟ نعم هو عرض. في أسباب ثانية مثلا؟ قد يكون إذا لم يكن الشخص لديه الأعراض الأخرى وتم تقييمه عياديا في العيادة لا يوجد لديه عوامل خطورة لانقطاع التنفس الانسدادي، فقد يكون غير مقلق نوعا ما، يكون هناك نزول في سقف الحلق يحتاج تقييم من قبل طبيب الأنف والأذن والحنجرة. لكن إذا ارتبط بالأعراض الأخرى وتم تقييمه عياديا أنه لديه عوامل خطورة مرض انقطاع التنفس الانسدادي، فطبعا يخضع لإجراء فحص النوم للتأكد من وجود المرض من عدمه. طيب بالنسبة يعني هل نقدر نقول إنه مثلا كل مريض يعاني من الشخير مثلا، خاصة يعني في الناس اللي ينامون في غرفة واحدة مثلا الزوج وزوجته، هل وجب عليه منه يأخذ استشارة طبيب؟ نرجع نقول إذا كان طبعا يعتبر أظن ظاهرة اجتماعية أساسا قد تؤثر على الحياة الاجتماعية بين الأشخاص أساسا، خصوصا زي ما ذكرت بين الزوج وزوجته. لكن إذا كان هناك عوامل أخرى كوجود السمنة، وجود السمنة، الرقبة العريضة، كونك رجل، هذا عوامل الخطورة. الأعراض الأخرى زي ما ذكرنا، إذا كان هناك صاحبة شرقة في التنفس أو انقطاع في التنفس وقت النوم، إذا صاحبة في الصباح عدم نشاط، خمول في النهار، نعم يتوجب عليه التقييم الكلينيكي في العيادة.